عليكم بنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ شوية اموركم هانيه على خير؟ وهاني داياكم في نرابه الدار. المهم شكرا لام هاني، شكرا كاع اللي سول فيا، عارفيني ساكنين في هذه البلاصة، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم احنا طالعين، انا راه عمري وصلت لهنا، انا راه قريبه، راه ماشي بعيدة، راني ساكنة غير في جوايه الفوق. ها انتم المهم غنديكم انا براسي غنشوفها سميتو، غنشوفها معكم. انا راه ما عارفاش الطريق، غير بنت لوستي، بنت لوستي، بنت لوست، بنت اختي يعني جايبانا، قالت لك يلاه انا كنعرف فيني، وكنت نوري البنات فين وقع هادشي. نتوما الديور هنا، هذا هو الحي الحساني. سبحان الله العظيم، تجيها في شكل ماشي بحال جهتنا لهي. شوفي شوفي، هذا راه جبل زلاغ. شوية لقينا الوقت غنزيد نهبط، ما لقيتش شاي وجاني الحال بعيد، ما غنكملش الهبوط لتما. ماما ورده، انت ورده. الناس مساكن. احنا طالعين. جينا نتوما وصلنا حتى سخفنا، بعيدة شوية علينا حنايا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نتوما الديور هنا كي دايرين. عرفتو هنا روح العالم بوحديتو، قسما بالله الا تتبكيو عليهم، والله تتبكيو عليهم. راه خص شوفوا، راه الحقيقة ماشي بحال التليفون، والله خص بنادم يشوف الحقيقة. كيقولوا الحقيقة المرة. مساكن الناس. دابا انا طاحوا البنيته جوج ولا طاحت وحده؟ على البنت جوج. مساكن الناس حوايجهم. ثلاثة ديال الديور، غير جوج وقيله. كيقولوا اللسان يعجز عن الكلام، والله العظيم. شو مساكن حوايجهم. المهم راهم الفوق، راهم الصحافة، راهم كيصوروا. المهم انا عجزت نطلع حتى الفوق اصلا، ما شنقول لكم، المنظر كيألم وكيبكي، ما كاينلاش بنادم عاد يطلع حتى الفوق ويشوف، راه كلشي باين وواضح. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مساكن الناس. ايوا المهم صورت معكم هاد اللقطات باش هذا، وشكرا لكم كاع الناس اللي سولوا فيا، شكرا لكم بزاف، الله يحفظكم والله يسهل عليكم كاملين والله العظيم. شكرا اللي سمع المنطقة ديال بن دباب كلشي سول فيا، الله يسهل عليكم. ايوا كندعيو لهم بالرحمة، الرحمة والمغفرة. بقى قالك شي وليد ماتوا له جوج، ياكي ما باه اربعه. دابا اختو امو ماتت. وكانوا مهبطين اختو كتهبط عليها واحد الحديده كطيب بها راسها. يا ربي السلامه، يا ربي. وهو ترس من يديه، كيقرا معايا، ترس من يديه ورجليه وظهرو، راسو جا عنده شي مرض في راسو. دابا راه في الطبيب مسكين. طبيب. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دابا راه غيتكلفوا به حيت ما بقى له حتى واحد. قالت لي غير مولانا مسكين وبوسي، شكون اللي غيخدم عليه؟ واخا خالتي تعيط خالتي. ايوا بصح، وديك السيدة مسكينة اللي ماتوا لها ولادها ومازال في الطبيب. حتى هي. مازال مع وما بقاوش الصغار الثاني. تخشات فيها حديده. دابا المرأة اللي تقسمات على جوج، بقاو نصها اللي سميتو، وما بقاش دابا الصغار كيقلبوا عليه. لا حول ولا قوة الا بالله. شتوهم نتوما؟ شتيهم البنيته؟ شتيهم؟ كلها. اه. مع هذاك الحجاب تاع الحاج. ساين اجي تسمعي مساكن. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وليداتنا انا عندي اربعة د الوليدات. ايوا اختي، ما عندك فيها تمشي بيهم. دابا تنجيو غير نجيبو حوايجنا، خايفين لا ندخلو. اخيتي راه الله يحسن العوان، قسما بالله. مسكينه غير جلست طرفين، شدها مسمار، قطعت السكاتمه ديالها جديد. غنطلع الماريو خايفة الله يستر تسود عليا. دابا زعما عندهم مهدين بالرياض؟ مهدين دابا. انا من الداخل. هاد الصفا كامل ولا غير هنا؟ لا، هادي وهادي، ديال هادي وهادي اللي شاده علينا، حيت عندهم ضاله وحده. انا كنت هنا، انا وجارتي اللي في السفلي، واقفين هنا كنشوفوا فيها. هي كتقول لي كتريب، وانا كنقول لها ما الدار شاعله الدواء والناس كتهضر، وهي كده ولا الدار كتريب. واحد الساعة حنا علينا عينا هكا كدير طق بحال شي بوطه، خايتي طرقت. دابا تا ولادنا مرضى. اخيتي انا البنيته هي كتعاود لي، عرفتي كتقفز، كترعد. اه، كترعد. كترعد مسكينه. انا واحد ولد عندي وسطاني حلف. دابا انت فين ساكنة؟ في هذا الفوق الاول. فوق الاول، ولكن قريبه، دغيا دغيا تجبدي الحوايج. الراجل ما بغاش يجبدهم، قال لي لا جبدت حوايجي ديتهم، واخا غنحطهم غير برا. اقول لك انت راه عندك باش تخرج. يلا. اه، دابا هو تنعاينو راه مشى للحانوت، تنعاينو تطلع هو عاد نطلع انا بقوة الخوف اللي خايفة منها ما قدرتش. اختي الله يحسن العوان، والله الا اختي الله يحسن العوان، الله يدير لكم تاويل الخير. رجلين غير برا حنا وليداتنا، شحال قد الناس يهزوك. بصح اختي الله يجعل ربي يكون معاكم، الله يجعل ربي اخيتي يكون معاكم. عرفتي تأزمنا وتألمنا فاش شفنا داك الشيء، ما نكذبش عليك. وحنا الكارسون الفوق عندنا رايبه، طايحة في خطره في داك الشباب، والفوق ديالو هو كله ما كاينش. دابا الناس كلهم خوالي هنا. دابا تما كنشرب حداهم هاد الدار ما يخرجوش بطبيعة الحال. واش دابا انت كتشوفي راه 10 الناس اللي ماتوا، ياكي 10 10 الناس 13 اللي ماتوا. 13. 13 اللي ماتوا، وبقى مرا وجوج ولادها في الخاطر. لا حول ولا قوة الا بالله. لا، ما هذاك لا كان ما السفلي هو. ولكن قال لك ما ماتوش مالين السفلي. لا، خرجت المراة، البنت وخوها وباها خرجوا صح سالم المرطوه. واحد المراة مسكينه كانت هي في السفلي جهة مليانه، وسهزوها طرا واحد ام السعديه، ما لقاو فيها ميت. هي اللي قال لك ما كانتش كتبغي تمشي. كانتش تبغي تمشي. اختي والله اعلم. انا كنشوف غير واحد المراة مسكينه، غير واحد الجاره اللي كانت معاملاها هي ولادها، ودابا كتقول لك واحد بنتها كتقول لهم انا كنعطيها. منين غتعطيها؟ لا خرجت شتها، خرجت الاعلام كتهضر. منين غتعطي انت لبنتك وغادي ديري لها خدامه اللي تهزها؟ كوني انت بامك، كوني انت. كاين شي واحد تعيف والديه؟ راه غير الناس غير برانيين وكيديروا فيهم الخير. هي مسكينه المراة غير برانيه، غير جاره، كانت تدخل ولادها وغسلوا لها ودوا لها الماكلة اللي قسم الله، عندها ولادها ومقابلينهم. جات بنتها خرجت قالت لهم، خرجت كتهضر في شوف تيفي. يعني انا لا نعرف مو ندير عليها خدامه، نموت احسن ما نبقى هكا كنهضر على والديا بهذا الاسلوب هذا، ما كاينش كاع. ايوا اختي الله يدير تاويل الخير، هادشي اللي كاين، الله يدير لكم تاويل الخير، والله يجعل سيدي ربي يهديهم على هادشي هذا. دعينا سيدي ربي لهاد السيمانة وحنا في الرعب. اخوتي الله يسلمك. خايفين حتى ندخلوا نجبدوا حوايجنا ولا حوايج ولادنا. حيت دابا ملي وقعت حداكم هكا والناس اصاحبتي ماتوا حداهم. حتى الارض تهزت. دابا حنا حاجة في الوسخ وفي الجوع وفي العرا، ولادنا انت كتشوفي ما عندنا فين نمشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. كيجيو كيعبروا علينا، كيديروا لنا برا وما كاينش فين ندخل، فين غنمشي انا وولادي؟ دابا عندك هاد الديور وديور البورنيات خصهم يحيدوا. بعدا حيدوا غير هاد الصف اللي راه في الهشاشه، اما هاد الجهة هادي اللي راها شوية، ها وحده شاده على وحده، هادو اللي راهم في الهشاشه مساكن، هادو راه الدارات كلها رايبه. انا يبداو باللي مضرور ويكملوا بخوتنا المسلمين اللي بحالنا. ماما انا في الدار ديالي. شفت شي وحده صورات كتسكن في الفوقي، وقيلا كتسكن في الفوقي، هاد الفوقي هذا. عاد دابا عاد صورات. لا البارح وصلني الفيديو. يمكن. كتسكن في الفوقي. ايوا واش غنقول لك اختي، الله يدير لكم تاويد الخير، الله يجعل ربي يكون معاكم، والله يرحم مساكن هاد الناس اللي ماتوا. والله العظيم على قولة الله كبر كبيرة، مات شي صعيب. يلا يلا اختي خليناكم على خير، الله يسهل عليك. يلا بسلام. بنات هاني جيت، اش غادي نقول لكم؟ اش غنقول لكم؟ شوفوا راه بنادم فاش يشوف مباشر راه ماشي بحال، واخا حتى الكاميرا المهم كتبين، ولكن ماشي بحال مباشر. عرفتو قسما بالله الا القلب كيبكي من الداخل، وحق الله العلي العظيم. عرفتو الدموع بقاو كيعاودوا لي البنات، راه عاد شي حاجة راه اخرى ما صورتهاش، بقاو كيعاودوا لي البنات قسما بالله الا الدموع كيهبطوا لي غير بوحديتهم. اش غنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ودابا انا يلا دخلت للدار وهي وصلتني واحد التصويره، قال لك الدار اللي صورت دابا فيها اللي كنت واقفة فيها وكنهضر مع السيدة، السيدة مسكينه راكم سمعتوها، بغات تدخل تاخذ غير حويجات بنتها مساكن، تقطعوا لها حوايجها، خافت تدخل. انا وصلت للدار وهما صيفطوا لي التصويره، قالوا لي راه دابا غادي تريب الدار، راه كطرطق. الله يجعل السلامة. شوفوا بنادم يحمد الله قسما بالله الا الواحد يحمد الله، ما يبقاش يشوف شي حاجة كثار منه. راه الواحد فين عايش، لا هذيك عندها، لا هذيك عندها. شوفي اختي، شوفي اللي قل منك، قسما بالله كتباني انت اميره، فاش كتشوفي اللي قل منك كتباني انت اميره. عرفتوا شنو نقول لكم؟ راه واخا نعيا نهضر واخا نعيا نعبر، عرفتوا راه جيت بقلبي كيبكي من الداخل. عرفتوا داكشي اللي شفت وداكشي اللي سمعت، عرفتوا راه المني قسما بالله الا داكشي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه واحد راني ما صورتش الدخلة، حيت انا عمري دخلت لتما، راه عمري دخلت لديك البلاصة. دابا فاش دخلت بحال اللي راكم عارفين كتكونوا يلا داخلين لواحد البلاصة وكتسمعوا عليها شي شوية هذا صافي، داك المسافة اللي ضربنا باش وصلنا لتما كيقولوا له دوار الودايه، ديك البلاصة اللي وصلنا لتما حي الحساني. عرفتو غاديين في الطريق واحد البني وواحد التخشوشات وواحد هذا داكشي بوحديتو. عرفتو قسما بالله الدار فين مبنية الدار، الدار مبنية هنا وكتهبطي في الدروج هنا، داكشي في شكل قسما بالله الا داكشي في شكل. شنو نقول لكم، الله يجعل سيدي ربي يعوضهم خير. وديما بنادم يقول اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، كي كيقولوا بلا عداد اللهم لك الحمد. الناس مساكن راهم مدمرين لاقصى درجه، مدمرين بزاف والله. عرفتوا راه كي كنقول لكم راه قلبي كيبكي من الداخل على هذا الشيء هذا اللي شفت اليوم. اش غنقول لكم، الله يدير لي فيها الخير، والله يسهل علينا ويسهل عليكم ويسهل على الامة جميعا ويسهل عليهم سيدي ربي ويجعل ربي يكون معاهم. هادشي اللي نقدر نقول، ومن هنا كنقول لكم السلام عليكم الى الفيديو المقبل باذن الله.